ربنا إننا وإن عصيناك فإننا نحبك ونرجو رحمتك ونخشى عذابك ونخاف عقابك. إلهنا هذه نواصينا الخاطئة بين يديك، وهذه أيدينا لم ترفع لغيرك، وهذه جباهنا لم تسجد لسواك. نطرق بابك ونستمطر رحمتك يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب وحيل بيننا وبين الأهل والأصحاب. يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يأخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة. نسألك يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا، نسألك يا الله، نسألك يا الله أن تعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب والدينا وأزواجنا وذرياتنا وأقاربنا ومشايخنا وولاة أمرنا والمؤمنين على دعائنا يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.